معلومات حول قصر آيت بن حدو من أبرز المعالم الأثرية التاريخية في البلاد، التي تتمتع بجمال معماري فريد، حيث أن قصر آيت بن حدو المكون من الطين والذي استخدم في القدم كمساكن تقليدية في الصحراء لا زال محافظ على كافة تفاصيله وخصائصه رغم الظروف البيئية القاسية. وقد استعمل القصر كموقع لتصوير العديد من أشهر الأعمال السينمائية مثل صراع العروش وفيلم لورانس العرب وغيرها. ويمكن للزوار التجول اكتشاف زوايا القصر بأنفسهم عند الزيارة،